تيمو ايه. تعالى نفتحها نشوف دي ايه. طلبنا حاجة وتيمو عايز يفتحها، فاحنا لازم نوثق اللحظة. استنى طبعا نستخدم ماما تستخدم المقص. انت امسك بس ماشي. اوعى ايدك. هنقول لكم ده ايه. استنى. يلا طلع. ايه ده؟ افتح. ماما طلع. عايز. طلع امسك طيب الكيس وانا شد. ايه ده؟ ايه ده ايه ده؟ ماما ايه ده؟ واو انت عرفت دي ايه؟ ايه هو لسه برضه معرفش. ماشي افتح. افتحها يلا طلع. ده؟ ايه افتحها. دي؟ انا بحب البتاع ده قوي، بقعد اطرقع فيه كتير. ده ايه؟ هو ايه؟ استنى هو استنى ايه؟ استنى ممكن اعمل بالمقص برضه في حته هنا لازقه. ده كل ده دايما بيقول لي هو ايه. يلا هو ايه؟ انت دي ايه؟ حلويات. دي ايه؟ حلويات. ده ما استوعبش. تعالوا يا جماعه نفتح. حلويات. دي ايه دي؟ دي اسمها ايه؟ استنى استنى افكها لك. السماعة بتاع مين؟ اسمها ايه؟ السماعة بتاع مين؟ السماعه بتاعت مين يا خلاصي على اللي عرف. السماعه بتاعت ماما. بتاعت مين؟ طلعها. انا طلبتها من على جوميا. بتاعتي. شو السماعه دي يا جماعه بتاع مين؟ كانتش غاليه، هي سماعه بلوتوث. ده شيل مين؟ البتاع بتاعت ماما. بتاعتي شيل مين الكيس. طيب؟ بتاعتك فين؟ انت لسه صغير. ده بصوا يا بتاعتي. جماعه رخيصه جدا ب 220 جنيه بس. تخيلوا. انا عايزة بس من على جوميا. انا عايز. هي ماركتها بي 9 انا دي. عايز ماما. انت عايز؟ ماشي. انت اصلا معاك موبايل؟ لو عايزين اللينك بتاعه هحطهولكوا في الكومنتات. انت زعلان ليه؟ مستاء ليه؟ انت عايز واحده؟ طب هتقولي هتعمل بيها ايه؟ بص الاعتراض وخلاص. خلاص يا تيم ماشي. خلاص انا هجيب لك واحده اوكي. برضو لا.